الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نواصل الحديث أيها الأحبة في الكلام على مقدمات التدبر، وقد عرفنا في الليلة الماضية بعض ما يتصل بهذا الموضوع كالكلام على حقيقته، وإذا كان ذلك متقررا فمما يحتاج إلى إيضاحه وبيانه من أجل ألا يلتبس بموضوعنا هذا وما يتعلق بالتفسير. تفسير القرآن، ألا التفسير هو التدبر؟ الجواب لا، ليس كذلك. فالتدبر عرفنا أنه بمعنى التفكر والنظر فيما وراء الألفاظ وما تدل عليه من الهدايات والحكم والأحكام وما في مضامينها من العبر وما إلى ذلك. وأما التفسير فإنه يدور على معنى الكشف والبيان. تفسير الكلام بمعنى الكشف عن المعنى، إخراج الشيء من مقام الخفاء إلى مقام التجلي، يقال له التفسير. هذا في أصل معناه. وأما في حقيقته العرفية الاصطلاحية فهو العلم الذي يبحث عن أحوال القرآن من حيث دلالته على مراد الله تبارك وتعالى بقدر الطاقة البشرية. يعني التفسير هو إبراز المعنى لهذا الكلام. وأما التدبر فإنه يختلف عن ذلك. هذا الكلام ما الذي تضمنه من العبر والعظات والهدايات، فيقف عندها بثاقب النظر ويتفكر فيها ويتدبر ليحصل له الاتعاظ والانتفاع والاهتداء والاعتبار وما إلى ذلك. هذا هو التدبر. لكن بين هذين الأمرين ملازمة، وذلك أن معرفة المعنى طريق إلى التدبر. فالذي لا يفهم المعنى أصلا لا يمكن أن يتدبر. الأعجمي حينما يخاطب بالقرآن ولا يفهم شيئا من معانيه أصلا فإنه لا يمكن أن يتدبر. ويخطئ بعض الفضلاء حينما لا يفرقون بين التأثر والتدبر. التأثر قد يكون نتيجة للتدبر لما عرف وتوصل إليه من ألوان العبر والعظات والهدايات وما إلى ذلك مما جاء في كتاب الله تبارك وتعالى. لكن التأثر قد يتأثر الإنسان بما لا يفهم. فالأعجمي قد يقرأ عليه القرآن بقراءة خاشعة، قراءة مرتلة، فيحصل له سكون وطمأنينة، ولذلك يعالج بعض الأعاجم بالأذان أو القرآن وهم لا يعرفونه، بل قد يكون هؤلاء من الكفار يحصل لهم سكينة. بعض المرضى النفسيين الذين يشعرون باضطرابات نفسية وقلق وما إلى ذلك، هؤلاء يعالجون بسماع القرآن كما في بعض المصحات في بلاد الغرب. وكذلك قد يسمع الإنسان قصيدة بصوت شجي فيتأثر، وقد يبكي وهو لا يفهم معانيها ولا يدري عن مراميها إطلاقا، وقد يطرب لصوت يسمعه في أغنية بلغة أعجمية لا يفهم منها حرفا واحدا فيحصل له شيء من الطرب والنشوة وهو لا يدري ما الذي يقال. ففرق بين التأثر والتدبر. التدبر إذا كان بالنظر إلى ما وراء الألفاظ فإن هذا لا يحصل لمن لا يعرف معاني الكلام. إذن الفهم للمعنى ومعرفة التفسير طريق إلى التدبر. الذي يعرف المعاني يمكن أن يتدبر، ولذلك ننصح بقراءة التفسير. لو يقرأ تفسيرا مختصرا ميسرا مثل التفسير الميسر فإنه يستطيع بذلك بإذن الله عز وجل أن ينصت إلى القراءة، قراءة الإمام أو القراءة المسجلة، أو حينما يقرأ هذا الورد يكون له من التدبر ما لا يكون لغيره. وكلما كان الإنسان أقدر فهما لمعاني كلام الله جل جلاله وتقدست أسماؤه كان ذلك أدعى لمزيد من الاقتدار على التدبر والاعتبار
وما يتبع ذلك. وقد يكون أيضا المتدبر يقصد بذلك التوصل إلى المعنى، فقد يستشكل المعنى لا يفهم المعنى فيعيد النظر مرة بعد مرة حتى يتوصل إليه. إذن التدبر من الجهتين، قد يتدبر ليفهم، ولكن أيضا الفهم ومعرفة التفسير يكون سبيلا للتدبر بلا شك. وأما الاستنباط فهو أيضا يختلف عن حقيقة التدبر، لكن كما قال كبير المفسرين أبو جعفر ابن جرير رحمه الله بأن كل مستخرج شيئا كان مستترا عن العيون أو عن معارف القلوب فهو له مستنبط، مثل الذي يستنبط الماء من باطن الأرض من البئر، فهذا كيف يتوصل إلى هذه المعاني ويستخرجها، المعاني الدقيقة التي تحتاج إلى غوص، ويصل إليها بالتدبر. فبالتدبر يمكنه الاستنباط، فالاستنباط غير التدبر، لكن التدبر هو الآلة التي يتوصل بها إلى هذا المطلوب. هذا هو الفرق بين هذين. كيف يمكن استخراج المعاني والهدايات والعبر والأحكام والحكم؟ يكون ذلك بالاستنباط الذي يكون سبيله التدبر، يتوصل إليه بالتدبر. وقل مثل ذلك في الفهم، فإنه لا يمكن أن يتدبر إن لم يكن يفهم كما قلنا في التفسير، ولكنه أيضا قد يتدبر ليفهم المراد، ليفهم المعنى. فالفهم هو تصور المعنى من اللفظ، فإذا تصوره كان ذلك طريقا إلى التدبر. وقد يستشكل ذلك أو يستشكل بعضه فيتدبر حتى يفهم. هذه هي الألفاظ التي قد تلتبس، ولذلك من الناس من قد يدرس التدبر من الناحية العملية التطبيقية فيتحول الدرس إلى تفسير. ولذلك نحن نهدف في هذا العرض إن شاء الله تعالى، وهو من الفوائد التابعة، أن المستمع يمكنه من الناحية التطبيقية العملية أن يعرف الفرق تماما بين التدبر والتفسير، كما قد عرفه من هذه المقدمة النظرية. يعني هذا يحتاج إلى شيء من الممارسة، مثل تعلم قواعد التجويد وحده لا يكفي، فيحتاج إلى تطبيق وممارسة. تعلم قواعد اللغة العربية النحو لا يكفي وحده، يحتاج إلى تطبيق وممارسة. وأوضح من هذا تعلم السباحة عن طريق الكتب والقراءة والدرس، هذا لا يكفي، فيحتاج إلى ممارسة من أجل أن يعرف ذلك. ولذلك وجد في الجامعات الجانب التطبيقي بحسب التخصصات، فيكون ذلك من قبيل الممارسة التي تؤهله لتطبيق ما درس وما تعلم بصورة صحيحة. إذا تقرر هذا أيها الأحبة، ننتقل بعد ذلك إلى كلام على بيان فضل هذا الباب، وهو تدبر القرآن الذي نغفل عنه كثيرا. فأول ذلك مما يتصل بشرفه أنه يتعلق بأشرف متعلق، وهو كلام الله تبارك وتعالى. ليس هناك شيء أشرف من القرآن، فالعلوم المتعلقة بالقرآن هي أشرف العلوم. والله تبارك وتعالى أخبرنا أنه أنزل هذا القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم من أجل أن يتدبر، كما ذكرنا في الآية في الليلة الماضية: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. فهذه اللام للتعليل، يعني من أجل أن يتدبروا آياته. فإذا كان الله تبارك وتعالى قد أنزله من أجل هذا، فينبغي أن يكون ذلك دليلا على منزلته وشرفه، وكما قيل بأن شرف العلم بشرف المعلوم، ويكون شرف الشيء بحسب متعلقه. العلوم الآن علم الصياغة والاشتغال بالمعادن، هل تكون الصنعة المتعلقة بالحديد والصانع المزاول لها كالصنعة التي تتعلق بالذهب والفضة؟ هذا حداد وهذا يصوغ المعادن النفيسة. فرق بين الحداد وبين صايغ
الذهب، فمهنة هذا أشرف. كذلك أيضا قيادة المراكب البرية والبحرية والجوية، هذا سائق لكنه يسوق سيارة صغيرة، وذاك يسوق ويقود سيارة كبيرة للشحن، وآخر يقود قطارا، ورابع يقود الطائرة. أي هؤلاء أشرف في مهنته؟ الذي يقود الطائرة طيار، تكون مهنته أرفع من قائد الطائرة أو القطار أو نحو ذلك، لشرف الطائرة على غيرها. وقل مثل ذلك أيضا في العلوم المختلفة والمهن المتنوعة. الذي يشتغل بالطب، طب الأبدان، إن كان هذا الاشتغال بهذا الطب بظاهر من البدن، الجلد، هل يكون كجراح القلب؟ الجواب لا، لأن القلب هو أشرف الأعضاء، فمهنة هذا أشرف من مهنة هذا. وقل مثل ذلك أيضا في ذاك الذي يطبب الإنسان، والآخر الذي يشتغل بالطب لكنه طب الحيوان، طب البيطري، فهذه علوم ينتفع بها ويحتاج إليها، لكن الذي يطبب الآدميين تكون مهنته أشرف من مهنة الذي يطبب الحيوانات والبهائم. وهكذا هذه الحيوانات تتفاضل، الذي يطبب الجمال غير الذي يطبب البغال أو الحمير أو الكلاب أعزكم الله. فهذه تخصصات في تلك المجالات. وعلى كل حال كذلك أيضا نعرف شرفه بما له من الثمرات العظيمة التي هي في غاية النفع كما لا يخفى، فهو يورث العلوم النافعة والأعمال الزاكية، خوف من الله تبارك وتعالى، والرجاء والمحبة والتوكل والإنابة والاعتبار والاتعاظ. وقد قال الآجري رحمه الله بأن القليل من الدرس، يعني الدراسة للقرآن مع الفكر فيه وتدبره، أحب إلي من قراءة الكثير من القرآن بغير تدبر ولا تفكر فيه. قل وظاهر القرآن يدل على ذلك، والسنة وقول أئمة المسلمين. هذا صحيح. مما يدل على شرفه أيضا أن هذا سبيل العالمين، فإن الله تبارك وتعالى أخبر عن هذه الآيات أنه ما يعقلها إلا العالمون، فهذا طريقهم، يتفكرون ويتدبرون ويتعظون وينتفعون، بخلاف أولئك الذين لا يعلمون الكتاب إلا أماني، يعني مجرد قراءة على أحد القولين المشهورين في التفسير، فذكر الله ذلك على سبيل الذم لهم. ومنهم أميون جهلة لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. ثم بعد ذلك أقول في جانب آخر يتصل بهذا، وهو الكلام على أهمية هذا الباب التي يمكن أن نستبينها من جملة أمور. فأول ذلك أن الله تبارك وتعالى جعله مقصودا بالقصد الأول من إنزال الكتاب كما سبق، ليدبروا آياته. قد علق على هذه الآية الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله بأن كون تدبر الآيات من حكم إنزاله، أن الله أشار إليه في بعض الآيات بالتحضيض على تدبره وتوبيخ من لم يتدبر، كقوله أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. يوبخ هؤلاء الذين أعرضوا عن تدبره، أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأتي آباءهم الأولين. كما أن الله تبارك وتعالى أنكر على من لم يتدبره في هذه الآيات. ومعلوم أن كل من لم يشتغل بتدبر آيات هذا القرآن ويتفهم ذلك ويعمل بمقتضاه فهو من جملة المعرضين عن آيات الله تبارك وتعالى، فيستحق الإنكار والتوبيخ الذي أشار إليه الشيخ محمد الأمين رحمه الله، كما دلت عليه تلك
الآيات، هذا إن كان الله قد أعطاه فهما يمكنه أن يتدبر معه. وقد شكى النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في خبر الله تبارك وتعالى في هذا القرآن، وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. فهل الذي قد هجر قراءته يدخل في ذلك، والذي قد هجر تدبره يدخل في ذلك، والذي هجر العمل به يدخل في ذلك، والذي هجر التحاكم إليه يدخل في ذلك. فهؤلاء 4 كلهم داخل في هذا الهجر الذي ذكره الله تبارك وتعالى. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهذا التعلم يدخل فيه، والتعليم يدخل فيه تعليم المعاني والحكم والعبر والعظات، وليس مجرد تعليم الألفاظ. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقد مضى الكلام على هذا في مناسبات أخرى، والله تبارك وتعالى يقول: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. هذا هو شأن الربانيين الذين يعلمون الكتاب، يعلمون ألفاظه ويعلمون أيضا معانيه. وأيضا أمر آخر يدل على أهميته أنه لا يمكن تحصيل الهدايات والمطالب العالية والكمالات إلا بالإقبال على هذا الكتاب العظيم الذي جعله الله عز وجل تبيانا لكل شيء. فكمال الإنسان إنما يكون بالعلم النافع والعمل الصالح، وهما الهدى ودين الحق، كما يقول الحافظ ابن القيم رحمه الله تعالى. فالله عز وجل يقول: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فإذا كمل الإنسان نفسه بالعلم النافع والعمل الصالح، ثم بعد ذلك أيضا تعدى هذا إلى غيره بتعليم غيره وتكميله والتواصي بالحق والصبر، فذلك هو الفلاح الذي استثنى الله تبارك وتعالى أهله من أولئك الذين حكم عليهم بالخسران: والعصر إن الإنسان لفي خسر. كما في هذه السورة الكريمة، وهذا لا يتحقق إلا بالصبر على ذلك جميعا، أن يتواصى بالحق ويتواصى أيضا بالصبر. ومن هنا تنفق ساعات العمر والأنفاس فيما ينال به هذه المطالب الشريفة، ليتخلص العبد من الخسران الذي يكون لأولئك الغافلين المعرضين المضيعين. وبهذا تستخرج كنوز القرآن، وبذلك تكون إثارة الدفائن من العبر والعظات والهدايات والمعاني الجليلة، ذلك إذا صرفت العناية إليه وعكف العاكفون بالهمم العالية على تدبره وتفهمه، فذلك هو الطريق إلى كل خير وبر ومعروف وصلاح ورشاد وهدى. كما أن ذلك أيضا يكون طريقا إلى معرفة المعبود جل جلاله بأسمائه وصفاته معرفة صحيحة، وهذا كما جاء مبثوثا في كتاب الله تبارك وتعالى في صفات المعبود سبحانه وتعالى. فبذلك يعرف عظيم سلطانه، تعرف قدرته، تعرف عظمته، يعرف فضله على عباده، وكذلك أيضا تعرف محابه من مساخطه، بل يعرف توحيده بأنواعه الثلاثة. ثم أيضا هذا التدبر أيها الأحبة هو من النصيحة لكتاب الله تبارك وتعالى، فإن ذلك داخل فيه أن تكون الرغبة عظيمة في فهمه وشدة العناية مع شدة العناية في تدبره، كما يقول الحافظ ابن رجب رحمه الله: فيقف عند عظاته وهداياته متدبرا متفهما من أجل أن يمتثل
ويعمل ويقوم بما يجب. وكما قال شيخ الإسلام رحمه الله بأن من قرأ كتابا في الطب أو الحساب أو النحو أو الفقه أو غير ذلك فإنه لابد أن يكون راغبا في فهمه وتصور معانيه، فكيف بمن قرأ كتاب الله الذي أنزله إليه من أجل أن يعمل به وأن يهتدي، الذي رهنت هدايته وفلاحه وخلاصه ونجاته باتباع هذا القرآن الذي به الهدى الكامل، كيف لا يقبل عليه إقبالا صحيحا ويتدبر ويتفهم ويتصور معانيه ويكون عظيم الرغبة في ذلك كله؟ هذا هو اللائق بأهل الإيمان، وذلك أعظم من تعلم حروفه كما لا يخفى. ثم أيضا مما يدل على أهميته أن ذلك من أجل الأعمال وأفضل التعبدات التي يتقرب بها إلى الله تبارك وتعالى، أن نكثر من قراءة القرآن بالتدبر والتفهم. وقد جاء عن خباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه قال: تقرب إلى الله ما استطعت، واعلم أنك لن تتقرب إليه بشيء هو أحب إليه من كلامه. فإذا حصل ذلك حصلت الثمرات والنتائج الطيبة، فذلك يورثنا اليقين ويزيد في إيماننا ويكون طريقا إلى العمل بالقرآن والامتثال لإرشاداته والكف عن مناهيه، ثم إنه يكون سبيلا إلى الاعتبار والاتعاظ بالأمثال والقصص، كما يحملنا ذلك على محاسبة النفوس ومراجعتها، وهو الطريق أيضا إلى معرفة محاب المعبود سبحانه وتعالى ومعرفة مساخطه، أن نعرف بذلك أوصاف أولياء الله تبارك وتعالى وأوصاف أعدائه، ويكون ذلك أيضا سبيلا إلى معرفة تفاصيل الصراط المستقيم، كما أنه أعظم الأسباب لترقيق القلوب. وقد جاء في كلام الحافظ ابن القيم رحمه الله بأنه لا شيء أنفع للقلب من قراءة القرآن بالتدبر والتفكر، فإنه جامع لجميع منازل السائرين وأحوال العاملين ومقامات العارفين، وهو الذي يورث المحبة والشوق والخوف والرجاء والإنابة والتوكل والرضا والتفويض والشكر والصبر وسائر الأحوال التي بها حياة القلب وكماله. وكذلك يزجر عن جميع الصفات والأفعال المذمومة التي بها فساد القلب وهلاكه. ويذكر أنه لو علم الناس ما في قراءة القرآن من التدبر لاشتغلوا بها عن كل ما سواها، فإذا قرأه بتفكر حتى مر بآية وهو محتاج إليها في شفاء قلبه كررها ولو 100 مرة ولو ليلة، فقراءة آية بتفكر وتفهم خير من قراءة ختمة بغير تدبر وتفهم، فهذا لا شك أنه أنفع للقلب. وقد ذكر الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله كلاما نحوا من هذا، بأن تدبر القرآن يكون مفتاحا للعلوم والمعارف، وبه يستنتج كل خير ويزداد الإيمان وترسخ شجرته في القلب، وبه يعرف المعبود، وبه يعرف الطريق الموصل إليه إلى غير ذلك. وشيخ الإسلام رحمه الله له عبارات جميلة في هذا الباب، منها أنه يذكر أن من أصغى إلى كلام الله وكلام رسوله بعقله وتدبره بقلبه وجد فيه من الفهم والحلاوة والبركة والمنفعة ما لا يجده في شيء من الكلام لا منظومه ولا منثوره. وجاء عن مجاهد: أحب الخلق إلى الله أعلمهم بما أنزل الله. جاء عن الحسن: والله ما أنزل الله آية إلا أحب أن يعلم، يعني المكلف في من نزلت أن يعلم، في من نزلت وما يعنى بها. وجاء عن الفضيل بن عياض لما جاءه قوم يزورونه ليأخذوا عنه العلم قال: لو طلبتم كتاب الله لوجدتم فيه شفاء لما تريدون. فقالوا: قد تعلمنا القرآن. قال: إن في تعلمكم القرآن شغلا لأعماركم وأعمار أولادكم. فقالوا: كيف يا أبا علي؟ قال: لن تعلموا القرآن حتى تعرفوا إعرابه ومحكمه ومتشابهه وناسخه من منسوخه، فإذا عرفتم ذلك استغنيتم عن كلام فضيل وابن عيينة. كيف بالكتب المترجمة والفلسفات الغربية والوثنيات المستوردة التي يزعمون
أنه يحصل بها تحصيل المهارات أو مداواة النفوس أو التربية. عبارات أهل العلم في هذا كثيرة جدا، يكفي ما ذكرته في الكلام على هذا القدر. والله أسأل أن ينفعنا وإياكم بالقرآن العظيم، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين. والله أعلم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.